السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان تبارك الله عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. مازلنا مع اريا سوهو. اليوم غنشوفو التتمة الفيديو السابق. اليوم غادي نشوفو لا بروغراماسيون دو باز. البروغرام قبل ما نبداو لا بروغراماسيون بغيت ندير واحد الكومونتير، وهو لي بروغرام اللي كنديرو من الاحسن ما تنزلش على ديك البروغرام، ديك النيميرو البروغرام، ديك لي كود وهذا تنزل عليهم كوبي كولي، لان ما غتفهم والو في هذا. من الاحسن كل بروغرام حاول تفهم شنو الهدف ديالو. ما تنزلش على لي بروغرام كوبي كولي من شي صفحه ولا هذا. من الاحسن نعاود ناكد، من الاحسن تفهم شنو كدير، حيت الا فهمتيها غادي تبقى لك في الراس ديالك. الا ما فهمتيهاش بقيتي غير كتكوبي كولي، في كل خطره خصك تراجع لي دوكيمون ديالك. ولهذا انا غنحاول نشرح كل بروغرام الى اقصى حد على حسب الاستطاعه ديالي طبعا. ولي بروغرام انا ما كنديرش لي بروغرام كاملين، كاين واحد البلعه ديال لي بروغرام غالبا ما كنديرهمش، لان اذا ليكزومبل اللي غنديرو عليه هاد الديمونستراسيون هو هذا بوست اوبيراتور دو بوست سامبل. وهنا عندي ان لين، وهنا بوست اوبيراتور اللي هو 100، وهذا بوست سامبل 101 وهذا 102. اذا غادي نبداو لا بروغراماسيون. اول حاجه كنجيو لهاد لي سويتش 1 و 4 خصهم يكونوا في بوزيسيون 1 و 4 نديروهم بوزيسيون اون. اليمونتيو السيستيم. إذا عملنا سويتش نيميرو 1 و 4 في مود ديال بروغراماسيون. أول بروغرام هو بروغرام 100 نيميرو 100، هذا ديال الكود انترناسيونال. مثلا المغرب حنايا عندنا 212. دائما باش ندخلو للبروغراماسيون نبركو على بوطون ترونس بروغرام ايطوال دياز، ونديرو ترونس بروغرام ونديرو نيميرو بروغرام اللي هو 100 باغ اكزومبل. لوكاسيون بروغرام بريس فليكسيبل كي من واحد حتى جوج. هنايا كنعملو الفليكسيبل كي هو هذا. هادو هما لي فليكسيبل كي. الفليكسيبل لي بوطون ديكستونسيون هما هادو، لي بوطون ديكستونسيون هما هادو. كنبركو على البوطون فليكسيبل 1 وكنديرو لو كود انترناسيونال اللي هو 212، وكنبركو على سيف كيما هيدا. ندوزو للبروغرام الثاني اللي هو مهم، هو لا سونغي ديال لي لين. ملي تجينا باغ اكزومبل ملي تجينا شي ابيل اونطون جايه من الاكستيريور، شكون اش من بوست غيصوني بار ديفو. البوست اللي كيصوني هو 101 ماشي 100. كيكون 101 ماشي 100 بار ديفو، كيجي 101 اللي كيصوني. باغ اكزومبل انا غادي نعمل واحد لابيل، باغ اكزومبل نخرج من البروغراماسيون وغادي ندير اون ابيل وغنشوف واش من بوست اللي غادي يصوني. انا غادي ندير ابيل. الا لاحظتو بوست سامبل هو اللي كيصوني، لا لين هي كتكلينيوطي هنا، والبوست سامبل هذا هو اللي كيصوني. باش نردو البوست 100 هو اللي كيصوني، نمشيو للبروغرام 144، ندخلو ترونس بروغرام ايطوال دياز ترونس نيميرو بروغرام 144. لاحظتو هنا كيقول لنا سي او رينج انتر سي او ال رينج. غادي ندخلو هذيك لانترفال ديال لي لين اللي عندنا مثلا حنا من 0 حتى 03 غادي نعملو 0103. غادي نبريسيو البوطون فليكسيبل 1 وغادي نعملو نكومبينيو، نعملو كومبوزيو 1.
هنا كي قلنا انترستاسيون رانج يعني لانترفال ديال لي بوست اللي غادي يسونيو. باغ اكزومبل الا بغينا يسوني مثلا غير 100 غادي نعملو 100 دو فوا. الا بغينا يسوني 100 مع 101 نعملو 100 100 و 101. باغ اكزومبل بحال هنا غادي نعملو يسوني غير 100 غنعملو دو فوا 100. اذا 100 100 وهنا نعملو زيرو زيرو. هادي ضروري هاد زيرو صافي. دوكا نعملو سيف اند هولد، نخرجو ونعاودو نتيستيو شنو البوست اللي غيسوني دابا. احسن حاجه هي تيستي وتجرب باش تعرف راسك شنو كدير. الا لاحظتوا هو بوست 100 هو اللي كيسوني دابا. دابا غنمشيو للبروغرام ديال لابيشاج دي نيميرو اللي كيسوني. ندخلو للبروغرام. نيميرو البروغرام هو 147 147. الا لاحظتوا هنا كيقول لنا انتر سي او ال الرانج يعني الانترفال ديال لي لين. من بعد كنبركو على البوطون ديال فليكسيبل الاولاني كنكومبوزيو. هنايا كنكومبوزيو لو 1 باش كتجينا هاد اف اس كا. نعملو سيف اند هولد، نخرجو نشوفو دابا واش غادي يتابيشا لو نيميرو. الا لاحظتوا هو تابيشا لو نيميرو. نمشيو دابا للريغلاج ديال لوغلوج ديال لا دات لور. نيميرو البروغرام هو 178. سي سيستيم ديت. هادو الامور ديالو ساهله. كنبركو غير هنايا على هاديك كتكتب اللوغلوج ديالك ولا على 2 باش تريغلي لا دات. اذا 1 بوغ هذا و 2 بوغ لا دات. هادي ما فيها والو. ندوزو دابا البروغرام ديال ترونسفير دابيل. بالنسبه للبوست اوبيراتور ترونسفير دابيل البوطون ديالو هو هذا ترونس. كتبرك على ترونس وكتعمل نيميرو بوست. ولكن بالنسبه لي بوست سامبل لوكا ماشي ايفيدون ماشي بحال هذا لو بوست سامبل هذا خصو هاد البوطون ديال فلاش اللي عنده هنايا خصو يتاكتيفا. هاد البوطون هذا هو اللي كيدير ترونسفير. هو هاد البوطون فلاش هذا. باش ناكتيفيوه نمشيو للبروغرام 182 ترونس ايطوال دياز بروغرام قلنا 182 كنبركو على البوطون 2 وكنكومبوزيو 031 كنبركو على نيميرو 3 وكنكومبوزيو 30. هادشي اللي كاين. سيف اند هولد. دابا غنديرو تيست بور ترونسفير بالنسبه للبوست اوبيراتور وبالنسبه للبوست سامبل. انا غندير لابيل. الا لاحظتي لابيل جات البوست اوبيراتور انا غادي ناخدها. انا خديت لابيل. هنا غادي ندوز بوست اوبيراتور. هنا البوست سامبل هذا ترونس 101. الا لاحظتي هنا كنسمع لا ميوزيك داتونت في التليفون. اون فوا هذا يهز هذا الا بغا ينزل كومبيني انا نزلت كومبيني. اذا ها لابيل دابا عندي هنايا في التليفون مع بوست 101. غادي نرجع بهذا البوست هذا. غادي نرجع لابيل من البوست 101. اذا نوضحها مزيان. نرجع لابيل من 101 ل 100. غنبرك على هاد البوطون فلاش. الا لاحظتوا انا ميوزيك داتونت جاتني هنايا ونعمل نيميرو دو بوست.
هيا رجعت لابيل. انا غادي ناخدها، انا غادي نزيد هنايا. ها لابيل دابا عندي لابيل هنايا في لابيل بوست سامبل في بوست اوبيراتور. هادشي اللي كاين الاخوان. نكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو، والتتمه ديال باقي البروغرامات غادي نديروهم في فيديو قادم ان شاء الله، غدا ولا بعد ان شاء الله، على حسب الظروف على حسب الوقت. ما تنساوش تعملوا لنا لايك وتخليو لنا شي كومونتير تحت بيزي، وتشاركوا لنا هذا الفيديو باش يوصل الى عدد كبير اللي محتاجين في هذه المعلومات. والسلام عليكم ورحمه الله.